Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chère communauté. Donc, كيف ما جرت العادة يعني في هاد لا بيريود اللي بقات تنحاول ندير دي لايف باش نجاوب على جميع التساؤلات ديالكم فيما يخص البروغرام ديال ليكونومي جينيرال. دونك هاد لو لايف هذا سي ان لايف concernant l'économie générale et plus précisément c'est la politique monétaire. Salam si Youssef. Donc, كنت بغيت ندير في الانستغرام ديالي مي الانستغرام ديالي الصراحه ني با ترو اكتيف. راه بارطاجيتو معكم بما ولا اكتيف وداك الساعه نبداو نديرو اللايف تما. دونك اون اسي ان بو دو سويفر لا توندونس اكطويل. دونك مرحبا بكم. ما غاديش نبدا حتى تبارطاجيو لا فيديو لان هاد لا فيديو تقدر تنفع بزاف ديال لي زيليف اللي غيخصهم دي زيكسبليكاسيون كونسيرنون ليكولومي جينيرال. سلام نهى، سلام سي طه، ليلى. دونك طاقيو صحابكم، بارطاجيو لو لايف باش نبداو ان شاء الله لي زيكسبليكاسيون ديالنا. دونك هادي مراجعه تنديروها للتلاميذ. شفت اللايف ديال بوليتيك بيدجيتير الصباح حتى هذا. مرحبا بك، مرحبا بك سي عز الدين، افيك ان غون بليزير اخويا. نبدا الدرس. نصيحه الوحده عندها اولى بكالوريا اقتصاد وضعيه ضعيفه في الفرنسيه. وراه الا كنتي ضعيفه في الفرنسيه راه خاصك تخدمي او موان لي زونسيان زيكزامان ديال الجهويات القدام ميتو، راه سون دي ميم كيسيون كيتعاودوا. دونك داكشي اللي كتعاود راه خاصك تربحي فيه النقاط. داكشي اللي خاصو شويه لا ديسيرتاسيون ليكسبرسيون كريت راه خاصك ديفلوبي لا لونغ ديالك. دونك ما نقدرش ننصحك اكثر من غادي ننصحك استاذ ديال الفرنسيه. Alors, si tu peux nous donner des astuces comment répondre aux questions du genre expliquer l'impact ou la شي حاجه parce que je sais pas comment répondre. D'accord, je vais prendre ça en considération. ما غاديش نبدا اللايف دابا حتى واحد شويه. دونك نحاول نقرا لي ميساج ديالكم. سيمو محسن، اها استاذ، تحياتي كتعاوننا بزاف. الحمد لله على كل حال، كلشي في سبيل الله. واش ديما لي لايف؟ بصراحه سا ديبون. سا ديبون د لا ديسپونيبيليتي صافي. سي ما عنديش وقت بريسي باش نقدر نقول لك غادي نوض ندير لك لايف. كيكون عندي شويه الوقت راه تندير تنس تنبارطاجي مع التلاميذ وصافي. دونك راه كاينين ندخل اليوتيوب ديال لاشين ديالي سور يوتيوب، راه عطا الله لي فيديو ديجا اللي درتهم تيشرحوا ليكونومي جينيرال. استاذ تحياتي، بونسوار بروف، بونسوار فاطمه الزهراء. استاذ ضحك، راه الضحكه ديالك تتحيد الخلعه ياك شيماء. ما تتحيد الخلعه وانا ديما ضاحك. الحمد لله هادشي خير من عند الله سبحانه وتعالى. La politique monétaire est une politique menée par afin de réaliser les objectifs socio-économiques. On verra ça, Inch'Allah. غندوي على لي ديتاي يعني لا بوليتيك مونيتير غادي نحاول نعطيكم لو ماكسيموم دانفورماسيون. غتخدم لي زيكزامان وخذ بعدا الكور، فهم لي نوسيون د الكور، فهم لي نوسيون دو باز اللي عندك، عرف الحوايج اللي خصك تعرفهم. مي باغ لا سويت باش تيفالوي لي كونيسونس ديالك خدم لي زيكزامان. مي خصك تكون tu dois maîtriser le cours بعدا. اهلا سي يوسف، اهلا مرحبا بك. دونك واحد 3 minutes et on commence les objectifs finaux les objectifs intermédiaires. d'accord. بالنسبه للجي سي واش عندنا جوسكا لا بوليتيك مونيتير؟ لا عندكم حتى لا بوليتيك مونيتير ازيان صافي. حابسين لكم في لا بوليتيك مونيتير. وفي ليكونومي حابسين ليهم في الاس او، حابسين ليهم في لي زيشونج اكستيريور لاجوستمون لينير. مسيو دابا بلان زعما واش نقدروا نجيبو في هاد ليكونومي واخا جاتني صعيبه. واه شوف ليكونومي جينيرال تتبغي خدمه. اكثر ماده تتبغي الخدمه هي ليكونومي جينيرال باش نقول لك اللي كاين. يعني ما نقدرش نقول لك اجي تفهم ليكونومي ب 20 دقيقه ولا داكشي اللي تتشوفه في يوتيوب. سا سي دو غران نيمبورت كوا. سي اون ماتيير كي سو ريسبكت، سي اون ماتيير اللي خاصها شويه البريباراسيون، خاصها شويه لا ميتريز ديال لي كالكول، خاصها الميتريز ديال لا ديسيرتاسيون ستادير لا سانتيز، خاصها l'analyse, خاصها الكريتيك، خاصها l'argumentation. C'est une matière qui يعني خاصها تخدم ni plus ni moins. دونك واش لي نون ديال لي كونتربارتي كيتبدلوا شاك اني؟ نو. لو ديرني رابور اللي خرج دولنا على لي كريون سور لي نون ريزيدون خصكم تعرفوهم هما لي ريزيرف انترناسيونال نت. سي با غران شوز. دونك انا ندوي كلشي غادي ندوي عليه، كلشي غادي ندوي عليه غادي ندوي عليه.
بغينا غا انت اللي مازال كتفلى. الله يحفظك يا استاذ، جاوبني بليز، ما فهمتش الدروس كاملين واخا نخدم الوطنيات. ودابا الوطنيات باش تخدميهم راه ميمكنش تجي تخدمي الوطنيات هكذاك. شنو هذيك السويمد كيب، خاصك حتى ضروري خاصك الكوغ، حيت ملي تندويو على الكوغ راه الكوغ خاص كيكون شامل، كيكون فيه تقريبا واحد 80% ديال لي زيليمون دو ريبونس اللي خاصك تكون عارفهم باش تقدر تجاوب. اما ما تبقى ملي كتقول لي خصني نكون نعر يعني تقرا لي دوكيومون تجاوب، راه لي كيسيون ديال لا كومبريونسيون ما كيكونوش كتعرف في ليكزامان ناسيونال. دونك انت خاصك لي كونيسونس اكيس تعرف كيفاش توظفهم في ليكزامان ناسيونال. دونك ضروري خاصك تكون فاهم الدروس ديالك. Expliquer ou illustrer, d'accord, je vais parler de tout ça. Très bien. Donc, là, donc là, il fait très bien. Bien. C'est un très bon début. Donc, par rapport à l'économie générale, la politique monétaire et la politique budgétaire, ce sont deux chapitres. Qui sont des chapitres les phares de l'économie générale. Je pense que 40% de la note محطوطة على هاد جوج دروس. هادشي تيبين لامبورطونس ديال لي بوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل في ليكزامان ناسيونال. دونك اصلا الدرس ديال لا بوليتيك مونيتير هو لا بوليتيك بودجيتير، يعني سو سون دو شابيتر اللي عندهم واحد لا بوزيسيون في لو بروغرام، ولا كرونولوجي ديال لي شابيتر، يعني التراتبيه ديال ولا الترتيب ديال لي شابيتر عنده اون سيغتان لوجيك. حيت حنا في لابارتي الاولى تنكونوا قارين على لو مارشي، تندوزو لي ديسفونكسيونمون، تنشوفوا بان لو مارشي ne peut pas fonctionner d'une façon qui est parfaite sur le long terme، يعني فيه خلل. لو مارشي ملي كيكون فيه خلل كيولد لينا واحد لي كونسيكونس بحال لانفلاسيون و لو شوماج. وهاد لانفلاسيون و شوماج باش نقدروا نحيدوهم تيخاص الدور ديال الدوله يكون فعال. وهنا غادي يجيو لو رول دو ليتا سولون لا بونسي كينيزيان. لان في الدرس ديال لا بوليتيك مونيتير و بودجيتير كاين واحد الدرس قبل منه مهم اللي هو ديال لو كاري ماجيك. وفي لو كاري ماجيك تيوريني لو رول دو ليتا، تيقول لك بان ليتا عندها ان رول كي ايكونوميك اي سوسيال. هادشي سولون لي ليبر سولون كاينز. اما لي ليبرو راه قريتو بان ليتا مينيمال ولا كنسميوها ليتا جوندارم، لي فونكسيون ريغاليان، سيتادير كو الدوله ميمكنش ليها تدخل في الاقتصاد، تيخاصها دير لا سيكوريتي، l'infrastructure, la justice, etc. Donc, ما عندهاش un rôle qui est économique. Mais, réellement, elle a un rôle économique. Inch'Allah, supérieur, on va le paradoxe de Smith, le Smith contre Smith. Donc, là, on va le parce que ça ne fait pas partie de votre programme. ولكن ملي تندويو على لو رول دو ليتا، هاد لو رول كيترجم في التدخلات اللي كديرها الدوله باش يمكن لها تحيد ليا لو شوماج وتقاد ليا لو نيفو جينيرال ديال لي بري، وبيان سور تحاول تطلع من لا كروسونس ايكونوميك ودير يعني تهبط ليا من داك لو ديفيسيت اللي عندنا في لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت. اللي بون نبداو بلو سولد كوميرسيال، يعني باش تحيد ليا لو سولد كوميرسيال، باش تنقص ليا لو ديفيسيت كوميرسيال، وباش تقاد ليا لا كروسونس، وباش تهبط ليا من الشوماج ودير لا ميتريز ديال لانفلاسيون. هاد لي زيليمون ما يمكنش ندويو عليهم الا دون اون يعني دون ان رول دو ليتا اللي كنسميوها ليتا يعني بروفيدونس. ليتا بروفيدونس سي ليتا اللي غادي تحاول تدخل باش تقاد ليا لا سيتوياسيون ايكونوميك اي سوسيال. دونك شنو هما لي مويان اللي كتستعمل الدوله باش تقاد ليا هاد لي 4 اوبجيكتيف اللي دوينا عليهم في لو كاري ماجيك؟ سي لي بوليتيك ايكونوميك كونجونكتورال، بوليتيك مونيتير، بوليتيك بودجيتير، وفي السوبيريور غتقراو ان شاء الله بوليتيك دي ريفوني. حنا دابا خلينا عارف لا بوليتيك مونيتير و بودجيتير هما اللي عندهم اللي عندنا في البروغرام ديال البكالوريا. دونك من هنا تنفهموا بان لا بوليتيك مونيتير se présente comme une solution selon Keynes باش تقاد ليا لا سيتوياسيون ايكونوميك كونجونكتورال. يعني les 4 objectifs هما la croissance, le plein emploi, la maîtrise de l'inflation ainsi que la réduction de le déficit commercial. Donc, c'est une introduction générale. Donc, bien sûr, la politique monétaire, عندنا les éléments اللي خصكم تكونوا عارفينهم في l'examen national وكيفاش كتحطوا les questions وشنو هما les calculs اللي عندنا. Donc, mais avant de continuer, on va واحد الدوره في الكومونتير. Alors, donc facilité de
دو ديبو اش كتعني غادي ندوي عليها استاذ صح شنو هما اللي كيخرجوا ليا فين استاذ يلا خديت واحد القميجه خدت هذيك اللي عندك ما بغيتي نعطيك ديالي نسلفها لك مرحبا بك. Alors, s'il vous plaît, vous pouvez expliquer comment on peut répondre à ce genre de questions, expliquer l'impact éventuel. D'accord, on verra ça, ne vous inquiétez pas parce que ça fait partie du programme. الا ما كملناش لايف اليوم غادي نكملو غدا، يعني حنا ما نقدرش ندير معكم الدرس اللي كتقرا في شهرين نديرو في لايف واحد، ولكن غنحاول نعطيكم لو ماكسيموم. Ne vous inquiétez pas. Donc bien sûr le respect doit être mutuel. عندنا في لو لايف خليو هاد لو لايف شوف باش نكونوا يعني لو لايف يكون زوين في المراجعه ديالكم. نهضروا على لا بوليتيك مونيتير، ما نهضرش على شي حاجه اخرى من غير لا بوليتيك مونيتير كما درت في لو لايف اللي قبل كيدوي على لا بوليتيك بيدجيتير. Très bien. غادي ندوي على les intervenants في la bourse, ne vous inquiétez pas. Alors on continue. Donc je disais que la politique monétaire مالها كنعتبروها كواحد الحل، يعني تديروا الدوله باش يمكن ليا تقاد هذوك الاهداف الربع. مره كنعرب شويه وتنفرونسي شويه باش نحاول بوغاردي ان ريتم اللي هو كي ريبون ا tous les exigences اللي عندنا في لا باج. Donc comme première définition نقدروا نقولوا بان la politique monétaire c'est l'ensemble des décisions prises par les autorités monétaires باش نقادوا هذوك les quatre objectifs اللي قلت لكم اللي هما la croissance etc. le plein emploi ainsi que la maîtrise ديال l'inflation et عندنا واحد l'objectif externe اللي كنسميوه tout simplement l'équilibre extérieur. دونك شنو هي اول حاجه كنبداو بها في لا بوليتيك مونيتير؟ اول حاجه كنبداو بها كنمشيو لي فورم et les fonctions de la monnaie. Donc حنا عرفنا بان la politique monétaire c'est une politique économique conjoncturelle وفي supérieur غدوي على le terme cyclique. حنا خدامين في conjoncturel حيت كاينين deux politiques économiques. Nous avons les politiques structurelles et nous avons les politiques conjoncturelles. Politique conjoncturelle, il permet de modifier la conjoncture économique. يعني الظرفيه الاقتصاديه ملي تيكون فيها واحد العطب ولا واحد الخلل معين، هاد القرارات اللي تتخذهم الدوله فيما يخص التدخلات ديالها كتدخل باش تقاد ليا الظرفيه الاقتصاديه. داكشي اش كنسميهم دي بوليتيك كونجونكتورال. سي دي بوليتيك ا كور تيرم. علاش؟ لان التدخلات كيعطيونا لي فعل المدى القريب، ماشي بحال لي بوليتيك ايكونوميك ستركتورال. بحال شنو هما لي بوليتيك ايكونوميك ستركتورال؟ ملي تندوي على لي بوليتيك اندستريال ولا كندوي على لي استراتيجي كوميرسيال، كيفاش المغرب يمكن ليه يطلع من لي زيكسبورطاسيون دون لو دومين اندستريال، لي بوليتيك اغريكول، لي استراتيجي بحال اللي داير المغرب الماروك بون فير ايتترا. عندنا لي بوليتيك توريستيك كيفاش نقدروا نجيبوا 20 مليون سائح من هنا لواحد لادات معينه. هادو سو سون دي استراتيجي في لو لون تيرم كيفاش نقادوا ليدوكاسيون. دونك هنا واخا القرار ناخذوا اليوم كيبقى سوكسيدي ما بين وزاره ووزاره ووزاره ووزاره، كيبقى داك القرار غادي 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 حتى كنشوفوا لامباكت من هنا ل 20 عام ولا لامباكت من هنا ل 15 عام. هادو سي دي بوليتيك ستركتورال. ولكن قبل منهم عندنا لي بوليتيك كونجونكتورال، سي دي بوليتيك ا كور تيرم وملي تنبقاو غاديين معاهم عام بعام حتى كنوصل لوبجيكتيف ا لون تيرم. دونك في لي بوليتيك كونجونكتورال اللي عندنا في البروغرام البكالوريا قلت لكنا عندنا لا بوليتيك مونيتير اي لا بوليتيك بودجيتير، ومجوجهم تنعتبرهم دي بوليتيك كينيزيان سيتادير كي بيرميت يعني باش يعطيو واحد لو رول دو ليتا، ان رول كي ايكونوميك اي سوسيال كونتريرمون دي ليبرال اللي كيقولوا لنا بان ليتا جاندارم، ليتا نو دوا با انترفينير. سولون 15 ليتا دوا انترفينير وسميناها ليتا بروفيدونس. تري بيان. دونك غنبداو باول حاجه اللي خصنا نعرفوا في لا بوليتيك مونيتير. احترموا الاذان يسالي ونكمل معكم. جو بروفيت باش نقرا لي كومونتير ديالكم. On peut pas réaliser exactement Faisal parce que ce sont des politiques كنقولوا antagonistes. يعني يا اما تنقاد لا رولونس ولا لا ريغور. غادي ندوي عليها ملي غادي نمشيو لا بوليتيك لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. فاش لي زاكسيون ديال اشات سواب ايشونج بيان سور كيتحطوا بيان سور. نسالو الاذان يسالي ونكمل. انا تنقرا لي كومونتير ديالكم اونتر طون بروف parmi les questions de la politique monétaire اللي كلشي غادي ندوي عليه دابا. انا ما كنجاوبكمش على لي كيسيون ديالكم ولكن كنقراهم تناخذهم بعيناتي باش من نكون كنشرح كنجاوب عليهم. Les intervenants de la BBC proposent les actions d'achat sur l'échange. Oui. Comment on mesure la quantité de la monnaie en circulation? On en parlera de ça.
très bien. مرحبا سي أيوب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله. Donc on continue. أستاذ شنو هما لي بوليتيك ستركتوريل؟ ما عندكمش في البروغرام لي بوليتيك ستركتوريل، راه كنتو كتقراوهم في لو ديفلوبمون، في لو شابيتر دو لو ديفلوبمون، مي محيدوهم بيسكو ما كاينينش. دونك سي ميم با لا بين باش تصدع معاهم راسك، بحال لي استراتيجي اندستريال، لي استراتيجي كوميرسيال، لي استراتيجي اغريكول. دونك comment on calcule la quantité de la monnaie en circulation. On va parler على M3 و M1 و M2 غادي ندوي على هادشي كامل. دونك نمشي معاكم وحده بوحده. دونك دوينا على لو رول دو ليتا، قلنا selon les libéraux l'État ne doit pas intervenir, c'est-à-dire l'État gendarme, mais selon Keynes, l'État doit intervenir. Très bien, comment l'État va intervenir selon Keynes? On a la politique monétaire et la politique budgétaire. La politique monétaire et la politique budgétaire, ce sont deux politiques économiques conjoncturelles, c'est-à-dire des politiques à court terme. Très bien. Alors, أول حاجة غنبداو في الدرس ديال la politique monétaire. عندنا les formes ou les fonctions de la monnaie. Alors, شنو هما les formes, شنو هما les fonctions de la monnaie? Ce sont des éléments basiques اللي خاصك تبدا بهم. Alors, عندنا les formes اللي هما des formes classiques قدام، واللي كيتسموا وعندنا des formes qui sont modernes. Donc, les formes اللي هما classiques قدام، عندنا le troc. كنعرفوا بان échanger une marchandise contre une autre marchandise، ما ندخلش في لي ديتاي بزاف باسكو سي اون بيرت دو طون. الوغ شنو هو لو تروك؟ هي ملي كنشد واحد لا مارشانديز ا كنعطيها لك وكتعطيني بلاصتها لا مارشانديز بي. بيان سور ملي غطلع سوبيريور غتعمقوا، غدوي على دوبل كوانسيدونس دي زونفي ولا فالور ايتترا. ما غاديش نستعملوهم هنايا. دونك دوزيام موني سي لا موني مارشانديز. شنو هي لا موني مارشانديز؟ تنقولوا بان هاد لا مارشانديز اي كونسيديري كوم اون موني اللي غنقدروا نديروا بها لي زيشانج. سيتادير كو انت كتمشي لواحد لا زون جيوغرافيك باغ اكزومبل في لافريك ولا في ازي ولا شنو، في هذيك ليبوك كان عندنا باغ اكزومبل لو ري était considéré comme une monnaie d'échange في لازي. عندنا الكوكياج في لافريك، عندنا لي فيف كاكاو في المكسيك. هادوك كنا كنعتبروهم اون موني، كتقدر تاخذ اي حاجه بالكوكياج كتخلصها بالكوكياج. من بعد عندنا لا موني ميتاليك. لا موني ميتاليك سي لي ميتaux précieux لي ميتaux non précieux، c'est-à-dire l'or, l'argent. في الاول كانوا لي ميتون نون بريسيو بحال الزنك بحال الحديدات ايتترا، بيسكو ما كانتش كانوا كيتواجدوا بكونتيتي اللي هي كثيره، ما كانتش عندهم une certaine qualité في la rareté. donc puisque une monnaie qui n'est pas rare ne peut pas être considérée comme une monnaie d'échange. donc حيدوها وخلينا les métaux précieux les malors et l'argent. et par la suite يعني à cause de la loi de Gresham ما تقراو supérieur حيدنا l'argent خلينا l'or qui était considéré comme une monnaie d'échange. donc من ورا la monnaie métallique c'est même pas la peine باش تدخلوا في لي ديتاي. لا موني ميتاليك فرابي كونتي بوزي سا ما تصدقهاش بهادشي، عرفوا غير السميه ديالهم. par la suite عندنا لا موني فيدوسيير وعندنا لا موني سكريبتورال. très bien. donc هادو لي فورم مودرن. لي فورم مودرن لا موني فيدوسيير اللي كنسميوها حنا في البروغرام ديال البكالوريا لا سيركولاسيون فيدوسيير. La circulation fiduciaire, c'est les billets de banque et les pièces de monnaie. Les billets de banque et les pièces de monnaie. Bon, 200 dirhams, 100 dirhams est considéré comme billet de banque. Ainsi que les pièces de monnaie درهم 4 درهم 2 درهم مجموعة 10 درهم 5 درهم كنعتبرهم des pièces ولا des monnaies divisionnaires. c'est pour effectuer les petites transactions. يعني ملي كتعدموا الحانوت كتجبد لي 5 دراهم 10 دراهم باش كتشري الحليب ولا كتشري باريزيان ولا بان بورسيون دي شري. هذا هو لو رول ديال هاد لا بيتيت موني. c'est pour les petites opérations ولا les petites transactions. donc عندنا لا موني سكريبتورال. نسولكم وجاوبوني باش ما نبقاش انا تنهضر بوحدي. qu'est-ce qu'on entend par la monnaie scripturale? ouais, je vous écoute. على إذا كنتي نتايا شي سبيسياليتي أخرى
من الاحسن يعني كتضيع في وقتك هنا، سي التجمع ديال صحاب ليكونومي دونك تو نا با يعني تو نا با تاسيسي. الحمد لله حنا اون سو ريسبكت في هاد لاباج يعني باش خليك راقي وخليك مستوى راقي، يعني ماشي انا غادي نجاوبك، ولكن كتضيع الوقت ديالك وكتضيع الوقت ديال الاعضاء، دونك فو ميو ديفيتي هاد لاباج هادي باسكو ما غادي تفيدك حتى حاجه. لان ما الا ما كنتيش كتقرا ايكونومي حتى حاجه ما غتفيدك، ولا كانت عندك رغبه في الثقافه العامه برك مرحبا بك. دونك on continue. Alors, qu'est-ce qu'on entend par la monnaie scripturale? نشوف le background ديالكم. C'est des écritures comptables dans des comptes. Très bien, très bien. Aya, زيدي لي كلمة واحدة باش تكومبليتي لا ديفينيسيون ديالك. Aya, Aya إيشو. بغيت حاجة وحدة وتكملي لي لا ريبونس ديالك. حيت ملي كندوي على اون écriture comptable في لي كونت ا في البنكة يا إما كتكون كتسالك كيكون ان كونت ديبيتور، ولكن ان كونت اللي فيه الفلوس كريديتور. دونك الا كنت كندوي عليه في لا موني سكريبتورال. Pas les banques commerciales au niveau des comptes. Là, les cartes bancaires, les chèques, c'est pas de la monnaie scripturale. Là, donc c'est des supports monétaires. C'est des moyens qui permettent la circulation. يعني باش نهز فلوسي من لو كونت ديالي ونصيفطو للكونت بانكير ديالك خاص دي سيبور ولا دي مويان كي بيرميت دو ترونسبورتي لارجون. يعني من عندي انا لو كونت ديالك ما غاديش يمشيو في السماء، كيمشيو بالتي بي او، كيمشيو يعني ملي كنخلص انا بلا كارت كيشي ديالي راه كنهز فلوسي من لو كونت بانكير ديالي وكنعطي لان اوتر كونت بانكير ديال شي شركه. عندنا لو شيك هو سي ان مويان كي بيرميت لا سيركولاسيون ديال لا موني سكريبتورال. سي با دو لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال راه جاوبت عليها اي تو طالور. يعني c'est les écritures qui dans les comptes bancaires, les comptes créditeurs, c'est-à-dire c'est des comptes à vue sur les comptes créditeurs. Mais les comptes créditeurs, c'est les comptes qui font l'argent, les font flous, et non pas les comptes débiteurs. Très bien. Alors, très bien, toute écriture, très bien, très bien. Compte créditeur, exactement, Selma, elle a bien répondu. Alors, ces comptes créditeurs à vue, c'est parmi les questions qui sont vraies ou faux justifiées. Très bien, la mot scripturale, on met les écritures. C'est les écritures sur les comptes créditeurs. J'ai bien dit le compte créditeur. C'est le compte qui fait le flou. Alors, très bien. D'abord, là, les formes de la monnaie, c'est très simple. Nous allons un petit récap. Le troc, la monnaie marchandise, monnaie métallique, circulation fiduciaire, ainsi que la monnaie scripturale. Donc, je les trois fonctions de la monnaie dans les alors, la monnaie, bon, c'est un intermédiaire des échanges, c'est-à-dire que je peux acheter un bien à la telle فلوس وغادي ناخذ داك لو بيان بغيت نشري تليفون بورتابل غادي نعطي الفلوس. C'est-à-dire que ça permettra d'effectuer un échange. Alors, c'est moyen pour préserver de la valeur, يعني grâce à l'argent اللي عندكم تقدروا ديروا l'épargne. يعني c'est le fait de prendre l'argent aujourd'hui نحطها de côté pour une utilisation future. يعني ملي تنقول لك moyen de préserver de la valeur, c'est tout simplement moyen d'épargne. الفلوس كنقدر نستعملوها للادخار. Et troisième fonction de la monnaie, c'est étalon de valeur, c'est-à-dire que نقدر نحدد لا فالور ديال لي بيان ولا ديال لي سيرفيس اترافيغ لا كونتيتي دو لا موني. ملي تنقول لك على لا فالور سي لا فالور اوبجيكتيف ماشي لا فالور سوبجيكتيف اللي كنعطيها انا. بالنسبه لك انت واحد الحاجه واخا هي رخيصه كتعطيها قيمه اكثر، ما كندويش على هذا الشيء، كندوي على اون فالور اللي هي جينيرال. يعني ملي تتقول لي واحد التليفون داير 5000 درهم وتليفون داير 2000 درهم كنقولوا بان من خلال القيمه اللي عطيت بالدرهم عرفت لا فالور ديال التليفون 5000 درهم اكثر من لا فالور ديال لو بورتابل ديال 2000 درهم. Donc là, je peux déterminer la valeur d'un bien ou des services grâce à la monnaie. Voici les trois fonctions principales. Alors, les trois fonctions, c'est intermédiaire des échanges, moyen pour déterminer la valeur des biens et services, et troisièmement, c'est un moyen pour préserver de la valeur. Très bien. Alors, حنا غادي نبقى بدقه وما تنزربش باش نمشيو يعني فريمون دابا كندير معكم مراجعه اللي هي مهمه بزاف، مراجعه اللي غادي تخلي الافكار ديالكم ترسخ بشكل نهائي. وغندير معكم واحد لو لايف ان شاء الله نوعدكم به، غادي يكون عير ديال فري وفو جوستيفي. عندي واحد شنو نقول لكم واحد 80 ولا 90 كا مقادو من لي زيكزامان كاملين وامبريمي. غنجيب ورقه نقرا عليكم جاوبوني ونديروا لي ريبونس ونبقاو غادي المراجعه كامله. دونك les contreparties de M3 غادي ندوي عليهم. La monnaie électronique ça fait pas partie de votre programme. On ne travaille que
ce qui est inscrit dans le cadre référentiel. ما غادي نخدموا عاد داكشي اللي عندنا في le cadre référentiel, ni plus ni moins. Alors, on continue. Donc دوينا على les fonctions ودوينا على les formes de la monnaie. الحاجه اللي خصنا نمشيو ليها دابا غادي نمشيو لا بارتي اللي فيها la théorie quantitative de la monnaie, c'est-à-dire يعني la monnaie كيفاش تقدر تحدد لينا ولا تكون في السبب ديال l'inflation. Parce que vous savez que ملي تندويو على l'inflation ودوينا حنا على l'inflation في الدرس ديال يعني في الديسفونكسيونمون ديال لو مارشي ودوينا على لي كوز دو l'inflation. الا بقيتو عاقلين parmi les causes de l'inflation عندنا l'inflation par la monnaie. حلو بيسكو في الدرس ديال لا موني خاصنا نقولوا كيفاش شنو العلاقه اللي كتربط ليا l'inflation بلا موني. وهنا عندنا لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اللي كتقول لك بان توت اوغمونطاسيون دو لا ماس مونيتير يعني ملي كتطلع الكميه ديال الفلوس اون سيركولاسيون او سان دون ايكونومي بو تو سامبلومون يعني توصل لنا اون سيتوياسيون دانفلاسيون. الوغ باش يمكن لينا كومون بو بروفي هاد لا تيوري عندنا كتقول لنا m fois v est égal à p fois t, c'est-à-dire la masse monétaire fois la vitesse de circulation يعني m3 ou la vitesse de circulation يعني الفيتاس اللي كتبدل بها الفلوس من ان اجون ان اوتر اجون ايكونوميك. لا فيتاس دو سيركولاسيون كتكون مرتفعه على فيتاس يعني حنا كنبداو نديرو بزاف ديال لي ترانزاكسيون الفلوس كتدور بزاف ملي كيكونوا عندنا لي بيريود بحال عيد الفطر بحال عيد الكبير بحال سي بيريوديك. اما يعني دو فاسون كي جينيرال لا فيتاس ستابل يعني لي ميم كتبقى الفلوس كدور بلو ميم ريتم الا دون فاسون اللي هي اكسبسيونيل بحال في العيديتو كيف ما قلت لكم فين لا موني كتطلع بواحد الشكل اللي هو كبير. لاحظتوا بان حتى بنك المغرب ملي كيوصل العيد الكبير كدير لا كرياسيون ديال لا موني فيدوسيير كتطبع كتعمر الفلوس كتعطي لي بنك ليسبيس باش حيت الناس كيمشيو يشريو الحواليتو هنا لا فيتاس دو سيركولاسيون كتزاد. مي ا كور تيرم on dit que la vitesse est stable. La vitesse elle est stable à court terme. كتساوي P. P c'est quoi? C'est le niveau général des prix fois T. T c'est le nombre de transactions. كمية العمليات اللي تيديروها لي زاجون ايكونوميك اللي كتعتبروا حتى هما ستابل اون فونكسيون ديال لو كومبورتمون. لو كومبورتمون ديالنا كيبقى لو ميم. الكميه اللي كتخسر في النهار كتبقى تخسرها ا كور تيرم. دونك هنا بحال قلتي لي زوبيراسيون اللي تنديرو في السيركوي ايكونوميك تيكونوا ستابل ا كور تيرم. هادشي اللي تيقول لنا بان m fois v égale à p fois t puisque v stable ou le nombre de transactions ou de opérations حتى هما stable. Qu'est-ce qui va varier? Alors il a طلعت la masse monétaire il a طلعت m3 automatiquement les prix حتى هما تيطلعوا. تنقولوا اللي خلى لي بري يطلعوا اللي خلى البري يطلع c'est tout simplement la création de la monnaie d'une façon qui est non contrôlée. يعني ملي كتطلع M3 ملي كتطلع الكونتيتي دو لا ماس مونيتير ça peut impacter le niveau général des prix. وهاد لا تيوري كتقول لنا بان l'inflation est d'origine monétaire. وشكون اللي قال لنا هاد l'inflation? C'est les monétaristes ou ce qu'on appelle les libéraux. Alors les libéraux disent que les libéraux vrai ou faux justifié l'inflation est toujours d'origine monétaire. شكون اللي قالها؟ خاصك تقول لي les libéraux هما اللي قالوها. Et comment on va justifier ça? On justifie ça يعني la théorie quantitative de la monnaie. Toute augmentation de la masse monétaire va nous permettre tout simplement l'augmentation du niveau général des prix. وفي الوطني كيقول لك يعني montrer si la théorie quantitative de la monnaie est vérifiée. باش دير لها لا فيريفيكاسيون خاصك ثلاثه الحوايج. اولا خاص يكون عندك لا فارياسيون. شنو هي لا فارياسيون؟ يعني بشحال طلعت القيمه ديال واحد العدد هذا العام مقارنه مع العام اللي فات. الوغ كيعطيوك لا فارياسيون ديال لا ماس مونيتير يعني ديال ام 3 كيعطيك لا فارياسيون ديال لي بي سي اللي كنسميوه لو طو دانفلاسيون. باسكو شنو هي لا فارياسيون دو لي بي سي؟ لي بي سي ديال هذا العام ناقص لي بي سي ديال العام اللي فات مقسومه على لي بي سي ديال العام اللي فات اللي ضربتها في 100 كنسميوها لو طو دانفلاسيون. دو سكوند وي سلمى وي صافي قولي دخل داكشي تما دخلي لابريمون تنسالو نجي عندك يلا. دونك جو ديزي كو خاص يكون عندنا لا فارياسيون ديال لا ماس مونيتير يعني شحال طلعت ام 3 هذا العام مقارنه مع العام اللي فات. خاص يكون عاطينا لا فارياسيون دي بي سي سيتادير لو طو دانفلاسيون وتعطيك لو طو دو كرواسونس يعني لا فارياسيون ديال البي بي. شحال من فارياسيون خاصني ثلاثه باش نقدر ندير لا فيريفيكاسيون. نشوف واش عندي اون انفلاسيون نشوف ام 3 يعني لا فارياسيون ديالها ونشوف لا فارياسيون ديال البي بي سكون ابل طو دو كرواسونس. دونك كيفاش كندير لا فيريفيكاسيون؟ الا كانت لا فارياسيون دو ام 3 بروغريس يعني كبر من لا فارياسيون ديال لو بي بي يعني supposons que le taux de croissance كيساوي 2%
ou le taux d'inflation ou pardon ou la variation de M3 كتساوي 3%. شكون اللي كبر؟ la variation de M3 كبر من la variation de le taux de croissance. يعني بان la quantité de la monnaie طلعت اكثر مناش la quantité de la monnaie ديال M3 en circulation طلعت بشكل سريع على le niveau de la croissance, ce qu'on appelle les besoins de l'économie. Donc il a M3 طلعت اكثر من la croissance économique وعندي une inflation. On considère qu'il s'agit tout simplement d'une théorie quantitative qui est vérifiée. وفي الوطني باش تقدر تفيريفيها كيف ما قلت لكم خاصكم ثلاثه المعطيات. كتشوف لا فارياسيون ديال ام 3 واش كبر من لا فارياسيون ديال البي بي ستادير تو كرواسونس. الا كانت عندك اون انفلاسيون كنقولوا بان لا تhéorie est quantitative et vérifiée. Ça en ce qui concerne la théorie quantitative de la monnaie. Alors نقراو ويا لي كومونتير ونكملوا. Là, tu dois vérifier, seulement tu dois vérifier à travers la différence اللي عندك ما بين l'écart ما بين M3 وما بين البي بي. كتشوف شكون اللي يطلع اكثر من الاخر. الا كانت لا فارياسيون ديال M3 كبر من لا فارياسيون ديال البي بي وعندك une inflation, tu vas considérer qu'il s'agit d'une inflation qui est justifiée en fonction de la théorie quantitative de la monnaie. يعني c'est une théorie. عاد كتقول بان هاد لا théorie quantitative كتقدر يعني à cause de M3 اللي طلعت اكثر من البي بي هادشي ولد لينا une inflation. Mais ça reste une théorie parce qu'il يقول لك montrer si la théorie est vérifiée. C'est une vérification. بحال قلتي tu expliques l'inflation à travers M3 اللي كبر من le taux de croissance. إلا كانت la variation M3 كبر من le taux de croissance راك تقول بان la théorie est vérifiée. Très bien. Vous pouvez enregistrer, bien sûr. Exactement. Exactement. هاد لو cas اللي كاين parce que اصلا c'est une théorie qui doit nous conduire vers une vérification ديال la possibilité ان l'inflation اللي كنشوفوا فيها في l'examen اللي كنشوف le taux d'inflation ça peut être expliqué à travers la théorie quantitative. ولكن في la réalité واش غير هذيك la théorie هي اللي كتقدر تفسر لنا الانفلاسيون؟ لا. عندنا بزاف الاسباب ديال الانفلاسيون قريناهم في لو كور ديال الانفلاسيون. il se peut que عندنا une inflation par les coûts. طلع le prix de la matière première automatiquement غادي يطلع le niveau général ديال les prix. عندك يقدر ça peut être expliqué à travers les salaires. الا طلعوا les salaires ça peut impacter le coût de travail, ça peut nous conduire à une inflation. عندنا الا طلعت la matière première au niveau international ملي كنجيبوها للمغرب حتى هي غتولي le niveau général des prix طالع. عندنا بزاف ديال les causes qui peuvent expliquer l'inflation. ولكن parmi les causes اللي عندنا نقدروا كاينه une théorie اللي تقدر تفسر لنا l'inflation من خلال l'augmentation de la variation M3 qui progresse plus vite que la variation du PIB. إذا كان M3 la variation ديالها كبر من la variation du PIB يعني le taux de croissance كنقولوا بان لا تيوري اي فيريفي. وهنا في الوطني كيطلبوها لك وكيعطيوك المعطيات اللي كتدل على اساس ان ها لا فارياسيون ديال M3 وها لا فارياسيون ديال PIB يعني لو taux de croissance. ملي كنقول لك لا فارياسيون ديال PIB كنعني بها لو taux de croissance. سي PIB 1 ناقص PIB 0 على PIB 0.1 وكتدير اون كومباريزون ما بين شكون اللي كيطلع اكثر من الاخر. واش كانت ام 3 طلعت اكثر من البي بي راه كتقول لهم راه سي فيريفي وكتاخذ النقيطه ديالك. الوغ استاذ غتكون كيفاش نجاوب؟ استاذ امتى كتكون ما محقاش الا كانت عندك لا فارياسيون ديال ام 3 صغر من لا فارياسيون ديال البي بي. ام 3 طلعت ب 2% والبي بي طلع ب 3%. دونك سو ني با فيريفي باسكو لا تيوري تتقول لك بان ça doit être M3 كبر من la variation du PIB. On va faire avec la différence entre Magie et Madex. C'est donc 15. حنا غاديين انا غادي معكم من الزيرو يعني الا تبعتوا معايا راه ما يمكنش نبقى نقز. دونك انا غادي معكم وحده بوحده وحده بوحده لا حتى راه جي ريسبكت حتى لوغدر ديال البروغرام على حسب لو كادر ريفيرونسيال. حنا دابا الناس اللي التحقوا بينا فهاد اللايف هذا ان شاء الله ملي غتعاود تشوفوا في اليوتيوب وغادي تشوفوا في الفيسبوك شنو غادي تلقى؟ غتلقى دوينا على l'état gendarme, l'état providence, c'est-à-dire la conception théorique ديال le rôle de l'État. دوينا على فكروني دوينا على les fonctions de la monnaie, دوينا على les formes de la monnaie, دوينا على la théorie quantitative de la monnaie ودابا غادي نمشيو les composantes ديال la masse monétaire. Alors ندوي على les composantes غندوي على les contreparties. كيفاش مسيو بروف دونك كنشوفوا اكزاكتومون كنشوفوا لا فارياسيون ماشي كنشوفوا ام 3 والبي بي كنشوفوا لا فارياسيون ديالهم. راه ام 3 والبي بي ماشي دي فارياسيون خص يكون عندك لي فارياسيون لي يعني بشحال طلعت هاد القيمه بارابور القيمه هاد العام بارابور العام اللي فات سي لي فارياسيون.
انا تنقولوا كنركز عليها. Tu peux nous donner les astuces comment répondre. انا غادي معكم الله يرضي عليكم، حيت انا شوف كناخذ بعين الاعتبار جميع المستويات اللي عندي في الصحه. راه تبارك الله هي دي نيفو كي سون ديفيرون، كاين تبارك الله اللي فاهم، كاين اللي كيميتريزي، كاين اللي عنده لي زامبيغويتي. جيسي دو ريبوندر ا توت لي يعني تو لي بوزوان اللي كاينين عندي في لاباج. دونك اون كونتينيو كنقولوا بيسكو ام 3 طلعت ب 2%، سيبوزون طلعت ب 3%، والبي بي طلع ب 2%. دونك سمعوني، بيسكو ام 3 طلعت ب 3%، ولا فارياسيون دو بي بي ولا التو دو كرواسونس كيساوي 2%، دونك عندنا ام 3 qui progresse plus vite que le PIB. Donc la théorie quantitative de la monnaie peut être vérifiée pour justifier le taux d'inflation اللي عطيناكم ديال 2% ولا ديال 1%. صافي وكتجاوب عليها. alors on continue. ما تقدش تقول لي ام 3 اكبر من البي بي. لا فارياسيون سفيان راه كاين فرق ما بين ام 3 ولا فارياسيون دو ام 3. ملي تنقول لك باغ اكزومبل شو اون تران دو دير نيمبورت كوا ام 3 كتساوي 1000 مليار ديال الدرهم، واش 1000 مليار ديال الدرهم هي لا فارياسيون؟ لا فارياسيون ام 3 يعني بشحال طلعت هذيك ام 3 هذا العام مقارنه مع العام اللي فات. ام 3 ديال 2020 ناقص ام 3 ديال 2019 على ام 3 ديال 2019 بواسون كتعطيك لا فارياسيون ديال ام 3. انا كندوي على لي فارياسيون ديالو. alors en ce qui concerne les composantes de la masse monétaire, donc عندنا M1 كتساوي la circulation fiduciaire plus la monnaie scripturale. علاش كتصلح هاد لا كومبوزونت؟ كتصلح باش نقدر نحسب بها. الا عاطيني M1 وعاطيني لا سيركولاسيون فيدوسيير نقدر نحسب لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال هي M1 ناقص لا سيركولاسيون فيدوسيير. بما ان M1 كتساوي لا سيركولاسيون فيدوسيير بلس لا موني سكريبتورال، دونك لا موني سكريبتورال كتساوي M1 ناقص لا سيركولاسيون فيدوسيير. كيقول لك حسب لي لا سيركولاسيون فيدوسيير وعاطينك M1 وعاطينك لا موني سكريبتورال، اش كدير؟ sachant que M1 كتساوي circulation fiduciaire plus la monnaie scripturale، donc la monnaie scripturale كتساوي M1 ناقص la circulation fiduciaire. هادشي اللي تنقول فيه راه مهم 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 واحد الدرجه ما تتصورش. علاش؟ لان في ليكزامان كيطلبوا منكم تحسبوا لون دي كومبوزون ديال لا ماس مونيتير وانت كتستعمل القواعد اللي عندك. M2 اش كتساوي M1 plus les placements à vue. Les placements à vue هما les comptes sur carnet. M3 كتساوي M2 plus autre actif monétaire. وبيان سور في ليكزامان يقدروا يطلبوا منكم انكم تحسبوا لون دي كومبوزونت، ماشي بالضروري يقول لك حسب M2، وماشي بالضروري يقول لك حسب M3، وماشي بالضروري يقول لك حسب M1. يقدر يقول لك حسب لي لي زوتر اكتيف مونيتير. لي زوتر اكتيف مونيتير كيفاش تحسبهم؟ sachant que M3 كتساوي M2 plus autre actif monétaire، donc autre actif monétaire c'est M3 moins M2، وهنا كتبقى تلعب لي زيكس. داكور محمد ماشي مشكل. Alors, bonsoir, optique agrégat trouvé dans les examens, j'essaie, s'il te plaît, tu peux les agrégats. On va un autre live de les agrégats, Inch'Allah, on va faire les coulisses. Yalla. Monsieur, les placements à vue, ou les autres actifs monétaires, genre. Ah, les composantes, les comptes sur carnet, les comptes sur carnet, ou les placements à vue. Ou les autres actifs monétaires, les comptes à terme. عندك لي زو بي سي في ام اكسيون كاع لي تيب ديال لي زو بي سي في ام اللي كنشريهم. مي انت زعما كاين باش تدخل في لي ديتاي راه تقدر تيليشارجي هذاك نبارطاجيها معكم واحد لي رابور ديال بنك المغرب وفيه لي ديتاي في واحد 5 ولا 6 حوايج خصكم تكونوا عارفينهم في كل في لي زوتر اكتيف مونيتير. الا كنتو فريمون باغي تعرفوا لي كومبوزونت ديالهم، مي جينيرالمون تحطات اون فوا بارابور لي كومبوزونت وكيقولوا لهم كل وحده حطوها في الكومبوزونت ديالها. وعاطينهم في اوتر اكتيف مونيتير كنحطوا لكم les comptes à terme. Il fallait dire que les comptes à terme contiennent les autres actifs monétaires. Donc, par rapport à la partie, je dois maîtriser les calculs, je dois maîtriser encore les lectures. Qui veut dire la lecture des composantes de la masse monétaire? أول حاجة عندنا la lecture del M1. La lecture del M1, quand au Maroc en 2020, la circulation fiduciaire et la monnaie scripturale s'élève à X milliards de dirhams. Alors, بالنسبة la lecture del M2, au Maroc, l'agrégat M1 et les placements à vue s'élèvent à X milliards de dirhams. بالنسبة la lecture de M3, au Maroc, la masse monétaire s'élève, bien sûr au Maroc en 2020, la masse monétaire s'élève à X milliards de dirhams. Et comme ça,
تكون درت لا ليكتور ديال M1 وديال M2 وديال M3 اللي هي لا ماس مونيتير. Très bien. Exactement. تبارك الله راكم عارفين هادشي. Alors on continue. ملي كنساليو les composantes فين تمشيو les contreparties de la masse monétaire. Les contreparties de la masse monétaire, يعني ce sont les éléments اللي هما responsables على l'augmentation ديال M3. يعني علاش لا ماس مونيتير الكميه ديالها كتزاد ولا علاش غادي تنقص entre deux périodes déterminées. Donc les contreparties de la masse monétaire عندنا اربعه. Bien sûr الا بغينا ندخلوا في الديتاي كاين شي حوايج كنزيدوهم شي حوايج كنقصوهم. انا نعطيكم انا بحال لي ريسورس كاركتير نون مونيتير و اوتر كونتربارتي دو ام 3 نقدروا نعطيكم لي ديتاي ديالهم باغ لا سويت. مي نعطيكم اربعه الحوايج اللي خصكم تكونوا حافظينهم باغ كور. Les créances sur l'économie, c'est-à-dire les crédits, les banques, les ménages ou les entreprises, peuvent augmenter la quantité de l'M3. Comment ça? يعني ملي كتجي une banque ou كتسلف un ménage ou كتسلف une entreprise non financière كتزيد في la quantité ديال la monnaie scripturale. علاش؟ ما ندخلش معكم لي ديتاي باش ما نتلفكمش. باسكو ان شاء الله في سوبيريور غادي ندوي على لو مولتيبليكاتور دو كريدي وغادي تشوفوا كيفاش une banque كتعطي الكري دو لا موني عرف هذيك لا غارونتي وبالكونطرا دو كونفيونس اللي كدير مع لي كليون ديالها. يعني كتعطيك واحد الحاجه اللي هي اصلا ما عندهاش. علاش؟ باسكو ما كتعطيهاش كون اسبيس. كتعطيك كدير لك ان فيرمون سي دو لا موني سكريبتورال والفلوس كيبقاو في لي سيركوي بانكير اي كوم سا اون دي كو يعني هذوك لي ديبو اللي تنديرو فون ولا بيرمي دو دوني دي كريدي. ما ندخلش معكم في هادشي باش ما تلفوش. اللي كتعرف اللي خصك تعرف هو ان لي كريونس سور ليكونومي يعني لي كريدي اللي كنعطيو لي ميناج ولي زونتربريز كيطلعوا ليا من لا كونتيتي دو لا ماس مونيتير. يعني البنك فاش كتعطي كريدي ام 3 لا كونتيتي ديالها كتزاد. عندنا لي كريونس سور لي نون ريزيدون اللي كنسميهم لي ريزيرف انترناسيونال نيت. ملي كتدخل اون دوفيز ولا كيدخل لور من على برا كيدخل المغرب كيعطينا واحد لو ديكلونشمون ديال البروسيسوس دو كرياسيون دو لا موني. يعني كتدخل دوفيز من عند واحد اون بنك اترونجير كتصيفطو لون بنك ماروكان. لا بنك ماروكان كتشدو كتعطيه لا بنك سنترال دون اون اوبيراسيون دو سواب دو شانج باغ اكزومبل وهاد لا بنك سنترال تدير لو بروسيسوس ديال لا كرياسيون دو لا موني هنايا اون ديرا ماروكان. تنقولوا بان لي كريونس ولا لي زافوار extérieurs nets, ou autrement dit, c'est les créances sur les non-résidents, permettent d'augmenter la quantité de la masse monétaire. C'est les créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale, ainsi que les créances sur les trésors. هاد الربعة خصكم تحفظوهم يعني هما اللي sont responsables في l'augmentation de M3. في الوطني شنو كيقول لك؟ كيقول لك جبد لي à partir du document une contrepartie de la masse monétaire. اش كدير انت؟ كتمشي تقلب في لو تيكست واش عندك شي حاجه اللي فيها لي ريزيرف انترناسيونال نت اللي كتقول لكم بحال لي كريون سور لي نون ريزيدون. واش عندكم شي حاجه اللي فيها لي كريدي ا ليكونومي. عندكم شي حاجه اللي فيها لي كريون سور لي تريزور. كتقلب عليها في لو تيكست لقيتيها كتهزها وكتحطها في لانكس كتقول لهم ها هي لا كونتري بارتي دو لا ماس مونيتير. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه كيقول لك اكسبليكي ليفولوسيون دو ام 3. عطاك واحد الجدول في ام 3 طلعت ب 3% وتحت منه اللي عندك لي كريون سور ليكونومي طلعوا باغ اكزومبل 5%. كيقول لك اكسبليكي ليفولوسيون دو ام 3 يعني يقول لي علاش ام 3 طلعت ب 2% باغ اكزومبل. ام 3 طلعت ب 2% لان لي كريون سور ليكونومي طلعوا ب 3%. علاش؟ لان كاين اون ريلاسيون ما بين لي كونتر بارتي وما بين ام 3 باسكو لي كونتر بارتي ملي كطلعوا اوتوماتيكمون ام 3 حتى هي كتزاد. واضح مفهوم؟ الا كان واضح مفهوم ندوز لحاجه اخرى. انتربريتي bien sûr l'interprétation de la structure de l'M3 كتجي شحال كي سي لا بار اون بورسونتاج. يعني ملي كندوي على لا ستركتور شحال كيمثلوا لينا باغ اكزومبل لي زوتر اكتيف مونيتير من ام 3 شحال كتمثلوا لنا لي بلاسمون افي من ام 3 وشحال كتمثل ليا ام 1 من ام 3. كندير ام 1 سور ام 3 فوا 100 كتساوي باغ اكزومبل 60%. اش كنقول؟ تنقول بان لا ماس مونيتير ولا ام 3 يعني اون تري غروند بار هي ديتوني باغ ام 1. علاش؟ لان ام 1 كتشكل لي اكبر نسبه مئويه من ام 3 وهذه الانتربريتاسيون ديال لا ستركتور. ملي كنعلي الهيكله او لا ستركتور سي لا بار اون بورسونتاج ديال كل كومبوزون دو ام 3 مقارنه مع لا ماس مونيتير كامله وشكون هي اللي كتشكل لي اكبر نسبه. وفي المغرب اكبر نسبه كتشكلها لا موني سكريبتورال. علاش؟ لان لا كريونس بلوتو لي كريدي اللي كيعطيو لي بنك هما اكثر حاجه كي بيرميت يعني de constituer M3. بحال قلنا le rôle ديال les banques commerciales c'est un rôle qui est très important pour la masse monétaire. داكشي علاش la politique monétaire عندها comme objectif intermédiaire c'est le fait de contrôler la liquidité bancaire. كل ما تحكمنا في les banques كل ما غادي نوصلوا les objectifs finaux اللي كيدويو لنا على la croissance etc. Très bien.
Donc, les créances, réserves internationales. هذوك les réserves internationales les créances sur l'extérieur سميناهم ولاو كيتسماو les créances sur les non-résidents. Les créances sur les non-résidents. Alors, les créances sur l'administration centrale تبارك الله عليكم راه شي كامل دوينا عليه باش تكون بوق وتفهم لا ماس مونيتير خاص يكون سهل. مرحبا بكم يا يوسف. ولكن انا بغيت نقسم لك الورقه دابا مع القرض الوطني تدخل الوطني تكتب لهم شي حاجه ما كايناش. Les créances. Très bien. Donc, c'est en ce qui concerne les contreparties de la masse monétaire. Mais le bête, mais dites sincèrement les contreparties. ندير un petit récap نشوفوا على ايش دوينا حتى دابا. Hein? Très bien. دوينا على les fonctions de la monnaie, دوينا les réformes de la monnaie, دوينا على la théorie quantitative de la monnaie. وقلت لكم entre parenthèses, notez bien, l'inflation est toujours d'origine monétaire. شكون اللي قالوها لنا les libéraux ولا les monétaristes. C'est la même chose. Très bien. من بعد مشينا les composantes de la masse monétaire. من بعد مشينا les contreparties de la masse monétaire. ودوينا على la lecture ديال les composantes de la masse monétaire. دابا غادي نذكر بواحد لا بارتي qui est très importante قبل ما كندخلوا le système financier. غادي ندويو على les objectifs. L'objectif final, l'objectif intermédiaire, l'objectif interne et l'objectif externe. Parce que في الوطني عندي واحد لانكس خصني نعمرو وهذاك لانكس كيعتمد على هاد لي زاليمون اللي غادي نقول دابا. La nature de la politique monétaire, يا اما relance ou la rigueur, l'objectif intermédiaire, l'objectif final, ainsi que les instruments et les actions de la politique monétaire. Très bien. غندوي على les intervenants, غندوي عليهم. باقي les objectifs ou les actions. Exactement. Donc, concernant les objectifs de la politique monétaire. Les objectifs de la politique monétaire, Allah يحفظك. عندنا objectif final, objectif intermédiaire. ركزوا معايا مزيان باش ما تلفوش. شنو هو فينال هما دوك لي كان. داكور. حنا غادي نمشيو نحطو دون فاصون كي لوجيك. قلنا l'objectif final, l'objectif intermédiaire. وعاد عندي objectif final interne et objectif final externe. اشنو قلنا عندنا objectif intermédiaire و objectif final. والobjectif final كاينين جوج, كاين interne و externe. Très bien. ندوي على l'objectif final. L'objectif final عندنا 4 objectifs. Les objectifs finaux. Monsieur les réserves internationales. Exactement, Fatem Zahra, c'est les crayons sur les non-résidents. Alors, pardon. ركزوا معايا. كاين l'objectif finaux كاين 4 اللي بغينا نهضروا عليهم بشكل يعني بشكل شمولي. 4 دي زوبجيكتيف فينو. يعني بنك المغرب تدخل باش توصل لي 4 اوبجيكتيف. عندنا la croissance économique, le plein emploi, c'est-à-dire la baisse des taux de chômage, la maîtrise de l'inflation et l'équilibre extérieur. L'équilibre extérieur, et là tu bases dans le carré magique, c'est l'équilibre qui est lié au solde de transactions courantes. عندو لهم من بعد باش نبسطوهم يعني les échanges extérieurs en termes de biens et de services. Puisque transactions courantes, نقدروا نزيدو حتى les revenus parce que le solde des transactions courantes c'est le solde des biens ou le solde des services ou le solde des revenus primaires et secondaires. معليناش. Les 4 objectifs هما هاد 4 اللي قلت la croissance, le plein emploi, la maîtrise de l'inflation et l'équilibre extérieur. نقدر نقسمهم بطريقه اخرى. هاد لي زوبجيكتيف فين والربعه اللي قلت نقدر نقسمهم بطريقه اخرى. نقدر نقول لي زوبجيكتيف فينو interne و l'objectif final externe. Les objectifs finaux internes كاينين 3 و l'objectif final externe. Les objectifs finaux internes كاينين 3 اللي عندهم علاقه بالتراب الوطني. Croissance économique, le plein emploi et la maîtrise de l'inflation. Croissance économique, le plein emploi
et la maîtrise de l'inflation. L'objectif final externe qui est واحد هو اللي عنده علاقة les échanges extérieurs. Et plus précisément, c'est les échanges en termes les biens, les services et les revenus, c'est le solde de transactions courantes. Pour cela faire simple, on a le solde commercial, les biens et les services. Donc, on a un déficit commercial, on a les importations, les exportations, on essaie de déficit. Très bien. La Banque centrale essaie d'intervenir sur le plan interne et sur le plan externe. Le niveau interne, l'objectif final interne, c'est la croissance, le plein emploi, la maîtrise de l'inflation. L'objectif final externe, c'est l'équilibre extérieur. Très bien. غادي معايا ياك نقرا لي كومونتير ديالكم ونكمل. Alors, le taux d'intérêt stable, taux de change stable. انا تنقرا لي كومونتير. Créance des institutions. Très bien. غادي معايا دابا غادي معايا تبقى مزيان. C'est une bonne chose. C'est une très bonne chose. غادي معايا شحال يبان لي انا ما عرفتش شنو ولا هادي. انا كنشوفها في الكاميرا. On continue. شنو هذوك externe l'amélioration des échanges extérieurs. Très bien. شي واحد يشرح لنا هاد لي كونت دو ترانزاكسيون كورونت فاش كينفع. واش اول سؤال غادي نعطيك واش انت GC ولا SE. إيشو. بونسوار لا بيفا مرحبا بك. إيشو واش انت SE ولا GC. ما كنقولوش GE SE بزاف كنسمع بزاف كيقول GE ما كاينش حاجه حتى GE SE ولا GC. انت GC مزيان. Puisque GC ما عندكمش la partie qui est relative ni le carré magique ni la partie qui est relative les échanges extérieurs. ولكن le solde de transaction courante كاين عند صحاب ال SE في le carré magique وكاين عند صحاب ال SE في الدرس ديال les échanges extérieurs. في la balance des paiements عندنا ce qu'on appelle le solde des transactions courantes. يعني c'est le solde mais كنقول لك le solde c'est crédit moins débit. داكشي اللي صيفطنا سمعوني داك الفلوس اللي دخلونا ديال الدوفيز اللي جايين من لي بيان ومن لي سيرفيس ومن لي ريفونو ناقص داكشي اللي صيفطنا اللي خرجنا حنا ديال الدوفيز ديال لي بيان لي سيرفيس لي ريفونو. ملي كنشدو لو سولد ديال لي بيان لو سولد دي سيرفيس لو سولد دي ريفونو كيعطينا لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت. انا شرحت لكم شنو هو لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت. تري بيان. دونك نكملو. من لقيت شي مثلا حفصه واش كتقرا يا حفصه لا ديبريسياسيون لا ديفالواسيون ولا ريفالواسيون ها لابريسياسيون ديبريسياسيون ريفالواسيون ديفالواسيون قريتيهم ولا ما قريتيهمش في لو ريجيم دو شونج؟ جاوبيني عاد نكمل. حفصه واش قريتي la partie qui est relative l'appréciation, la dépréciation, la dévaluation et la révaluation. Donc, puisque قريتي ça, nous sommes dans un monde virtuel. Aya, ne t'en fais pas parce que nous sommes dans un monde virtuel. Et le monde virtuel, il faut développer les mécanismes d'autodéfense. Ne te soucie pas aux commentaires qui sont méchants parce que c'est la nature humaine malheureusement. Tu dois pas être يعني ما تبقاش ما تاخذيش في راسك. Ce n'est que des commentaires. Ils doivent transiter par là. خرجوا من هنا donc شوفي la moitié اللي هي عامره من الكاس. يعني tu es en train d'apprendre dans une ambiance conviviale. تشرح لكم بالخشيبات. Donc c'est une très bonne chose. يقولوا اللي بغا يقولوا il y a toujours un prix à payer. Ouais. Très bien ça puisque قريتيها هادوك داخلين في les objectifs externes de la politique monétaire. La politique monétaire fait des objectifs internes ou fait des objectifs externes. Et les objectifs externes, la partie qui est relative la réévaluation, la dévaluation, l'appréciation, la dépréciation. انت عارفه عيب السميه ديالهم ولكن انا عطيتك la position ديالها في le chapitre. Très bien. Donc on continue. Je disais que
فين كنا كندويو تلفت. On parlait de ouais, l'objectif interne et l'objectif externe. Très bien. Donc هادوما les objectifs finaux ديال la politique monétaire. وعندنا les objectifs internes. Plutôt les objectifs intermédiaires. Les objectifs intermédiaires كاينين ثلاثة. Les objectifs intermédiaires عندي maîtriser ou la contrôler la masse monétaire. يا رجعت لا كونيكسيون. يلا كتهضر نوض تخدموا فيه واش طفى. كتسمعوني مزيان كتسمعوني كتشوفوني. Veuillez me confirmer s'il vous plaît. اعطوني لا كونفيرماسيون ديالكم الله يخليكم. واش لا فيديو رجعت واش لو لايف رجع. Ouais, j'attends votre retour. حتى ولا عندي دايره غزال وانا دار. وي واش رجعت لا كونيكسيون. واش رجعت لا كونيكسيون. جو بونس با كو رجعت. Je sais pas où ça se passe. Donc veuillez me confirmer s'il vous plaît. Ah, heureux. Donc super. Donc la connexion rejette. Très bien. Oula. Yalla, ça reprend. Ouais, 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 ouais. Donc puisque la connexion rejette, on continue. Yalla, on continue. Où ça non? Ah. Les objectifs intermédiaires. Donc les objectifs intermédiaires راه ما خصنيش نكون حافظهم. علاش؟ حيت في l'examen national غنعمر واحد لانكس. وهذاك لانكس فيه واحد لا سينكرونيزاسيون ما بين l'objectif final, l'objectif interne, pardon, l'objectif final, l'objectif intermédiaire, l'action, la nature. نهضروا عليهم ومن بعد نديروا لو لين ديالهم نديروا لا كونيكسيون. يعني بحال قلتي خصو يدوز واحد لو لين لوجيك جامع لي هاد واحد السطر فيه من لا ناتور لاكسيون لوبجيكتيف فينال لوبجيكتيف انترميديير. خاص تكون واحد لا كونيكسيون بيناتهم يكون ان لين ما خاصهاش تكون لا كونتراديكسيون. في لا كونتراديكسيون انا غادي نوريكم كيفاش ديروا. دونك دابا نعطيو المعطيات من بعد داك المعطيات نوظفوهم في ليكزامان ناسيونال بطريقه اللي هي راسيونيل. الوغ اون كونتينيو. سي محمد بوليف راه من المتتبعين المخلصين ديال الصفحه. دونك تنشكرك على يعني لي زانترفونسيون ديالك. Merci Hazal, c'est très gentil. Alors on continue. Je disais que l'objectif intermédiaire كاينين ثلاثة. Premièrement, كنعطيكم جميع السميات اللي ما تقدروا تحطوا في l'examen national. اش ديك الكومونتيرات انا نشوف لي كومونتير ديالكم ما تنفهم شي حاجه وشي حاجه ما تنفهمهاش. دونك قلنا contrôler la masse monétaire. Contrôler la masse monétaire نقدر نرومبلاسيها بcontrôler M3 ولا نقدر نرومبلاسيها contrôler la liquidité bancaire. هادو كاملين كنعتبروهم كاملين في خانه واحده. سي contrôler la masse monétaire. Contrôler la masse monétaire, contrôler la liquidité bancaire, contrôler M3 ou la contrôler même M1, هادو كيرمزوا ليا كاملين contrôler la masse monétaire. C'est le premier objectif intermédiaire. Le deuxième objectif intermédiaire, c'est contrôler le taux d'intérêt. ملي تنديروا le contrôle ديال le taux d'intérêt تنقدروا نوصلوا l'objectif final. Troisièmement, le contrôle ديال le taux de change. Le contrôle de taux de change, c'est un élément parmi les autres éléments اللي دويت عليهم من قبل qui permettent à la banque centrale d'atteindre l'objectif final. شنو هما les objectifs intermédiaires اللي عندي؟ كاينين ثلاثة. Contrôler la masse monétaire, contrôler le taux d'intérêt et contrôler le taux de change. Donc نعطيكم شنو هو لو رول ديال هاد les objectifs intermédiaires وشنو العلاقة ديالو بالموضوع ديالنا. ركزوا معايا باش تفهموني. ملي تندوي على les quatre objectifs اللي دوينا عليهم قبيله
les objectifs finaux, contrôler la réalisation de la croissance, ainsi que le plein emploi des facteurs de production, ainsi encore le troisième élément, c'est en ce qui concerne la maîtrise de l'inflation, ainsi que l'équilibre extérieur. هذا c'est l'objectif final يعني المنتهى ديال الطريق اللي بغات توصل ليه بنك المغرب. ولكن بنك المغرب ما تقدرش توصل لهاد لي زوبجيكتيف الا ولا اعتمدت على واحد دوطخ اوبجيكتيف اللي كيجيو من قبل لوبجيكتيف فينال. انت سوبوزون باغي تطلع السطح، اش كتقول وانت في الغيت شوسي لتحت؟ كتقول باش نسطح السطح خاصني نحط واحد لوبجيكتيف انترميديير هو اني نوصل للتروازيام ايطاج، وملي غنوصل للتروازيام ايطاج عاد نقدر نطلع السطح. دونك شنو هو داك لوبجيكتيف انترميديير اللي غيوصلك السطح اللي هو لوبجيكتيف فينال؟ هو انك قلتي غادي نوصل للتروازيام ايطاج كوم اوبجيكتيف انترميديير، ومن خلال هذاك التروازيام ايطاج نقدر نطلع للسطح. دونك سا سي ان اوبجيكتيف انترميديير اللي كيجي ما بين لوبجيكتيف فينال وما بين لا فولونتي ديال البنك المغربي. دونك لا بنك سنترال عارفه بان، وهنا غادي نمشيو لا ستركتور ديال لا ماس مونيتير. قلتوا لي قبيله بان لا ماس مونيتير نسبه كبيره فيها هي عباره على اون موني سكريبتورال، ولا موني سكريبتورال سي اون موني اللي كديروا لنا لا كرياسيون ديالها لي بنك كوميرسيال. يعني عارفين الا تحكمنا في لي بنك كوميرسيال، بنك المغرب عارفه الا تحكمات في لي بنك كوميرسيال راه غيمكن ليها توصل لي زوبجيكتيف فينو اللي عندنا. مثال الا خلينا لي بنك، قلنا لي بنك خاصهم يعطيو دي كريدي، الوغ لا بنك سنترال تقدر تحط كوم اوبجيكتيف انترميديير انها تقول لي بون كوميرسيال خاصهم تلقى الطريقه باش يهبطوا لو تو دانتيغي، حيت لا بون كوميرسيال الا هبطات ان تو دانتيغي اوتوماتيكمون لوجيكمون بارلون خاص لي ميناج يمشيو ياخذوا كريدي و لي زونتربريز نون فينونسيير يمشيو ياخذوا كريدي، اي اوتوماتيكمون الا طلعوا لي كريدي ديال لانفستيسمون ديال لا كونسوماسيون البي بي غادي يطلع، لا كرواسونس غادي تطلع. دونك شنو هو لوبجيكتيف فينال؟ هو نطلعوا لا كرواسونس ايكونوميك، ولكن شنو الوسيله اللي غادي نستعملوا اللي غنعتمدوا عليها؟ لوبجيكتيف انترميديير سي لو تو دانتيغي ديال البنكه. الا هبطناه automatiquement les gens vont dire des crédits et par conséquent la croissance va être là. Donc ça c'est un objectif intermédiaire, c'est la maîtrise du taux d'intérêt bancaire ou la contrôler le taux d'intérêt bancaire. Il a besoin de la relance, le PIB parce que relancer l'activité économique, il y a le PIB on n'a pas de chômage. Mais la rigueur c'est la maîtrise de l'inflation. Donc il a besoin de la relance, grâce les banques commerciales et plutôt le taux d'intérêt. Besoin de la rigueur خاص لي بنك كوميرسيال يطلعوا لو تو دانتيري. وكيفاش غادي نهبطوا ولا نطلعوا لو تو دانتيري؟ هنا كيجيو لو رول دي لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير اللي غادي نشوفوهم من بعد، غراس او تو ديريكتور لوبن ماركت لو سواب دو شونج ايتترا. هادو كيتحكموا لينا في لي زوبجيكتيف انترميديير، ولي زوبجيكتيف انترميديير تيقدروا يوصلوا لنا لوبجيكتيف فينال. دونك قلنا لو بروميير اوبجيكتيف سي كونترولي لا ليكيديتي بانكير. كل ما لي بانك كانوا عندهم بلوس دو ليكيديتي كل ما غيكون بلوس دو كريدي بار كونسيكون لا كرواسونس ايكونوميك. كل ما كانت عندنا لا ليكيديتي بانكير ناقصه كل ما on peut maîtriser l'inflation. Donc Banque le Maghreb c'est en fonction de ses objectifs. بغات دير la maîtrise de l'inflation خاص يكون moins de liquidité عند les banques. بغات دير relancer l'activité économique خاص يكون les banques عندهم plus de liquidité. Alors c'est pour cela qu'on parle de premier objectif intermédiaire, c'est contrôler la liquidité bancaire. Deuxièmement, le contrôle du taux d'intérêt bancaire. Un objectif intermédiaire عندنا هو le contrôle du taux d'intérêt. كل ما les banques هبطوا le taux d'intérêt كل ما الكريدي غادي يطلعوا لا كرواسونس ايكونوميك. كل ما هبطنا كل ما طلعنا لو تو دانتيري كل ما موان دو كريدي سي ميتريزي l'inflation. Donc deuxième objectif intermédiaire c'est la maîtrise le contrôle des taux d'intérêt. Et troisièmement عندنا le taux de change qui permet d'atteindre l'objectif final externe. هنا غادي ندوي على لا بارتي ديال لو ريجيم دو شونج ان شاء الله في الاوتر لايف اللي غندويو على كيفاش لو ريجيم دو شونج peut nous conduire à un certain niveau de la maîtrise de la balance commerciale من خلال l'appréciation ou la dépréciation. Que je vous kiffe l'impact de la dépréciation et les échanges extérieurs, ça nécessite tout un autre live inchallah اللي غندوي فيه على هادشي. دونك لايف مطول وانا من عادتي ما تبغيش نطول في لي لايف. نتمنى ان هاد لا بارتي 1 في لا بوليتيك مونيتير تكون نالت الاعجاب ديالكم، وفي لو لايف الثاني ان شاء الله اللي غادي يكون غادي ندوي على لي انترفينون ديال لا بورس يعني لو سيستيم فينانسيي، غندوي على لي زاكسيون على لي انسترومون وغندوي على لو ريجيم دو شونج ان شاء الله في ان اوتر لايف. اش غادي نكمل عييت واحد شويه ونخليو راه حنا غدا ان شاء الله، غدا ان شاء الله وانا غدا ولا بعد غدا ان شاء الله نكمل معكم. نو فوز انكيتي با، لا باقي تابعني شويه الوقت ان شاء الله نخدموا كلشي. الوغ هو لو تو شناهي سلمى ايا شنو لو تو ديبيتور؟ عندنا لو تو ديبيتور هو لو تو اللي كتسلف به اون بانك كوميرسيال لان كليون ديالها. لو تو كريديتور هو اللي انني انا اوطون كميناج كنيبارني الفلوس كنحط فلوسي في البنكه.
البنكه كتخلصني عليهم كتعطيني ان تو دانتيري. دونك لو تو دانتيري نقدر انا اللي نكون تنشدو ولا انا اللي تنخلصو. الا تنخلص انا لو تو دانتيري باسكو خديت ان كريدي كتسمى ان تو ديبيتور. الا كانت البنكه هي اللي غتعطيني ان تو دانتيري باسكو درت ليبارن كتسمى ان تو كريديتور. بيزوان ليكيديتي غنديرو بيان سور هذاك ملي غندوي على لو مارشي مونيتير. حيت في المارشي المارشي كابيتو عندنا المارشي بريمير والمارشي سيكوندير اللي هو في المارشي فينانسيي. وعندنا لو مارشي مونيتير في انتر بانكير ولو مارشي دي تي سي ان. في المارشي انتر بانكير غادي ندوي على لي كاركتيرستيك ديالو فيه سو ليكيديتي و سور ليكيديتي يعني ديفيسيت ليكيديتي ولا ليكسيدون ليكيديتي. وملي كتكون سو ليكيديتي ولا سور ليكيديتي شنو كنديرو يا اما اون فا ايبونجي دو لا ليكيديتي يا اما اون فا انجيكتي دو لا ليكيديتي. وهنا دي سي لي كاركتيرستيك دو لو مارشي مونيتير غندوي عليهم من بعد ان شاء الله. بيان سور مازيو مادكس عندكم سي دي زانديس سانتيتيك غادي ندوي عليهم ملي غندوي على لو سيستيم فينانسي. لو سيستيم فينانسي غندوي على لا بورصه دي فالور د كازابلانكا. على المارشي د كابيتو غندوي على لانديس مازيو مادكس وفوسي اللي كيولوا كيتسموا دابا مازي فلوتون و مادكس فلوتون. غادي ندوي على لو رول دو لا بورصه. غندوي على لي زوبجيكتيف ديالها. غادي ندوي على لي زانترفينون وغادي ندوي على لي كاركتيرستيك دو لو مارشي مونيتير. من بعد غادي نمشيو لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير و لي انسترومون. سي بون غيبقى لنا لا بارتي الاخرى اللي فيها لو ريجيم دو شونج اللي كدوينا على لوبجيكتيف اكسترن ديال لا بوليتيك مونيتير. نقراو فيها شنو هو لو ريجيم دو شونج فيكس شنو هو فلوتون. غندوي على لابريسياسيون ديبريسياسيون ديفالواسيون ريفالواسيون ولي زامباكت ديالها وكيفاش كتوصلنا لوبجيكتيف اكسترن اللي هو كومون ا تravers لا ديفالواسيون ولا ديبريسياسيون سي en fonction du régime qu'on peut atteindre l'objectif ديال la maîtrise ديال plutôt le fait d'alléger le déficit commercial. شي كامل غندوي عليه اللي غيجي في نوتر لايف ان شاء الله اللايف الجاي. ماشي كور داخل في كور ويرى l'augmentation ديال لا كروسونس اونترين هادوك اللي كدوي عليهم نتوما سي لي زيفي نيجاتيف. يعني شنو هما لي كونسيكونس ديال لا رولونس. لي كونسيكونس ديال لا رولونس عندنا كونسيكونس بوزيتيف وكونسيكونس نيجاتيف. البوزيتيف هما هذاك لوبجيكتيف فينو ديالها في الاصل سي تادي رولونسي لا كروسونس وهبطوا لو طو شوماج. ولكن النيجاتيف كاين ان ريسك دانفلاسيون. دونك نتوما سي اون فونكسيون ديال لا كيسيون بيان سور. يلا الله يعاونكم ا تري بيانتو. اشنو داكشي غادي هاد لو لايف غادي تلقاو في اليوتيوب عندي في لاشين ديالي غتلقاو في لاشين ديالي سور يوتيوب. غادي نعاود نحطو من واحد ساعه المكان ان شاء الله بما تيليشارجو بما تحت عندكم. يلا بون كوراج ا تري بيانتو. فوقاش تهضر على شنو لي زيشونج اكستيريور مسيو كيفاش تقدر وانا غادي معاكم سي اون فونكسيون ديال لو دوغري دامبورطونس. يلا بون كوراج. Non, non, les formes ما كاينينش. Le cadre référentiel ما عندكمش. انا دويت عليهم parce qu'ils font partie du cours. يا راه في لو كادر ريفيرونسيال عندكم جوج الخانات كيعطيكم الحاجه اللي خاص التلاميذ يعرفوها وشنو كيتحط في ليكزامان. اللي كيتحط في ليكزامان راه قلتو لكم. يلا الله يعاونكم.